شط العرب، الاجواء جدا مميزة، باردة شديدة البرودة. اسئلة بسيطة بنسالها عن عمان. الجمهور اللي موجودين في البصرة، هل يعرفوا معلومات عن عمان؟ تعالوا معنا. السلام. شو أخبارك؟ الحمد لله. الله يسعدك يا رب. الله يسلمك. سؤال على السريع. نعم. عملة سلطنة عمان. نعم. ايش عملتهم؟ عملتنا شو؟ العملة. الدرهم. ها، لا، بعدك حاول. درهم ايران. أي. الامارات حن. دينار. دينار الكويت. خلصنا الغوازي. ين. ها. ين. ين هذا ما اعرف، هذا بالصين يمكن. بقى حاول. ها ها ها. ها. ها، تبدا بحرف. ها راحت. الريال. الريال. الريال، يا سلام عليك، وهديه من عود الريال. الريال، يا سلام عليك، وهديه من عود كيف البطولة؟ شفتوا علم سلطنة عمان؟ اتوقع موجود هنا بعد. موجود بكل مكان. ايش الشعار؟ سيفين وخنجر. يا سلام عليك، يا سلام عليك، وتستحق الجائزة. معاك المدام؟ ها. نعم. هذا جائزة ذهب مقدم من العنوان الاثاث. مشكورين. مبروك، تستاهل مدام، شكرا، شكرا. ديرتكم ولا مسالم ابد. معنا اخوات، السلام عليكم. وعليكم السلام. من وين؟ من العراق. من وين من العراق؟ بصرة. من البصرة. سؤالي لكم، عاصمة سلطنة عمان شو اسمها؟ عمان، عمان. لا، عاصمة سلطنة عمان. ما أعرف. حاولوا. ها ها. نفسها. اعطيكم خيارات، اعطيكم خيارات، اعطيكم خيارات. ها بعطيكم خيارات: صحار ام صلاله ام مسقط؟ مسقط. مسقط. حيوهم، تحية كبيرة لهم. نعم، الك وايضا اختك، هذه جائزة الك، هذا العود راح تنبسطون عليه. بصرة. شكرا. أهلا وسهلا بكم. من بغداد الحبيبة. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. عمي لابس علم العراق من الحين؟ نعم، من العراق. من بيفوز، عمان ولا العراق؟ ان شاء الله عراقي. عمي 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 عمي، بقول لك شيء. ماكو فرق. اسمع اسمع. ماكو اسمع يا. اسمع. نعم، من العراق. من بيفوز، عمان ولا العراق؟ ان شاء الله عراقي. عمي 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 عمي، بقول لك شيء. ماكو فرق. اسمع. ماكو اسمع. يا. اسمع اسمع، انا بنطيك هديه وانت تقول عمان. من بيفوز، عمان ولا العراق؟ ما اقدر، كل الناس، الشعب العراقي شو يصيح؟ جيب الكاس جيبه، جيب الكاس جيبه، جيب الكاس جيبه، حتى لو اخوتنا العمانية. زين، سؤال سؤال. ماكو فرق. سؤال، انا بسالك سؤال. خادم لك. ايش تعرف اي شيء عن عمان؟ اي شيء تعرف عن الله. تعرف اي شيء عن عمان؟ اي مكان، بلد، اي حاجة في السياحة، في اي شيء، اي شيء عن عمان تعرفه؟ اي شيء. اي شيء، اي شيء، قول اي شيء. الاسماك. ها، اسماك، السمك، نعم. نعم، السمك. الأسماك. وبعد؟ ها. وبعد السياحة. انا زين، سعيد اليوم. انا بعطيك اعطوني الهدية. لا، الهدية زين، بنعطيك. انا زين، سعيد اليوم. انا بعطيك اعطوني الهدية. لا، الهدية زين، بنعطيك باكثر من $100 الحين. راح بنعطيك سؤال، سؤال. تفضل. اي شيء شفته بالتلفزيون، موقع، مكان سياحي الناس تروح له، شفته؟ صلالة. سؤال، سؤال. تفضل. اي شيء شفته بالتلفزيون، موقع، مكان سياحي الناس تروح له، شفته؟ صلالة. زين، سؤال الحين. خذ زين، العماني. اخر سؤال، كم بتخسر العراق؟ ان شاء الله ماكو فرق هنا عمان. بس كم بتخسر العراق؟ شكرا شكرا. انت العراق تلعب مع مين في النهائي؟ مع عمان. مع عمان. ان شاء الله. عاصمة عمان شو هي؟ عاصمة عمان مش مص مسقط. مسقط، يا سلام عليك، وتستاهل الجائزة وفزت معانا بالمصر العماني. مشكور. شكرا. مشكور. حياك الله، شكرا شكرا شكرا، حياك الله، شكرا شكرا. نهائي؟ العراق. العراق. اعطيني اسم اي لاعب عماني مشهور. علي الحرس. عبد علي. عبد علي، ساعدوها، ها. علي الحبسي. علي الحبسي، يا سلام عليك، وتحية للكابتن علي الحبسي، وهذه جائزة ذهب من العنوان الاثاث. تحية كبيرة، صفقوا لها، صفقوا لها، صفقوا لها، صفقوا لها، صفقوا لها. تعال معي، تعال. السلام عليكم. ايش رايك ناخذ صوره مع اها من الزينات. الله يسعدك يا رب. بس بسألك سؤال. جواب. هذا أي. اللبس لبس عماني. عماني. رسمي. رسمي. نلبسه فروسنا. نعم. شو اسمه؟ يعني هي مسميات، هسه احنا هاي احنا نسميها شفيه. ها. اللي منقشه. آه. لها اسم شماغ. حلو. اسم ثالث. عمان شو يسمونه؟ الماء. اسمه يعني قريب من اسم دولة. ها. يسمونه بعمان المصر. المصر. مصر، يا سلام. المصر، فين واضح عليك؟ منو قال لك؟ انا وايق الاسئله، احبكم يا عمان، احبكم. بالمناسبه يعني عندي واحد انا مقتني من عندي صديق عماني. إيه. اعطاني اياه بايام الاربعينيه. يا سلام. اي نعم. وللحين معاك؟ موجود. وهذا المصر هدية يا لك. الله. تحية للوالد. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. على شط العرب والأجواء الباردة ودرجة حرارة تقريبا 10 درجات مئوية. من وين؟ من البصرة. من البصرة. نعم. توقعاتك للنهائي؟ إن شاء الله عراق. إن شاء الله عراق. ما في مني؟ والله. ها؟ اليمن راحت، اليمن راحت. سؤالنا عن عمان. نعم. قبل أسألك السؤال أنا بسألك إياه. الشعار اللي موجود في علم عمان إيش؟ خنجرين وسيف. خنجر وسيفين. خنجر. خنجر وسيفين. نعم. السؤال الثاني مهم جدا عندي. اسم سلطان عمان الحالي. هيثم طارق. هيثم بن ابن طارق. هيثم بن طارق بن تيمور المعظم. تحية كبيرة، صفقوا له يسال. الله عليك. بعطيك جائزتين. هذه الجائزة الأولى عبارة عن المصر العماني ومن عود الساعدي، أيضا جائزة يعني مشهورة بالحلويات مالتها. أو بالحلوى. حلوة. يا سلام عليك. مشهورة بالطيبة مالتها. الله يسعدك، الله يسعدك يا رب. الشعب طيب. الله يسعدك. شعب مسالم. الله يسعدك. الله يحفظك. يسعدك. احنا حبينا نقدم لك هذه الهديه، اعطونا هديه ثانيه. هذه الهديه الاولى مقدمه من عود الساعدي، ودام انك قلت ان اهل عمان طيبين، ايضا بنعطيك المصر اللي نلبسه. ممنون. ها؟ شرفني. المصر العماني، عشان كذي تلبس المصر، وهذا المصر العماني من الخميس بلازا. تستاهل عمي، خاطرك شيء. الله دام انك قلت ان اهل عمان طيبين، هذا والله بوس على راسك. انتم تشرفونا. الله يحفظك يا وان رب. شاء الله احنا خليجنا واحد الله واخوان يحفظك يا كل رب. احنا، وحياكم الله. من بيفوز؟ ها؟ النهائي مين؟ والله هي بعد تعرف عراقي ضد العراق. ماشي. بس. مني. ها؟ ماشي مني. ما ابي لو بيت تعادل قلت لك تعادل تنتهي واحده. شلونك؟ زينة. شو اسمك؟ نور. نور، من وين نور؟ من العراق. من وين العراق؟ من البصرة. من البصرة. بسألك سؤال، شفت البطولة؟ ايه. زين، علم سلطنة عمان في ثلاث ألوان، كم لون؟ كم لون؟ أحمر. لا، كم لون هم؟ ثلاثة. الأول أحمر. أها. أبيض. أها. أبيض. وثالث أخضر. صفقولها. ما شاء الله، ما شاء الله، لا إله إلا الله. زين، الشعار اللي موجود عاد، هذه بعطيك ثلاث هدايا. في شعار موجود بالعلم، شعارنا عبارة عن ايش اللي نلبسه احنا، اللبس الرسمي؟ ها؟ حنجرة. الخنجر وايش؟ سيف. والسيفين، صفقولها. وهذول ثلاث هدايا الك، تستاهلين. تحية كبيرة لك. الحين عاد ايش تتوقعين؟ من بيفوز في النهائي؟ العراق والله عمان؟ عراق. جيب الهدايا، ما يصير كذي. عراق والله عمان؟ لا، عراق. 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 بعطيك هدايا. لا، عراق. عراق. صفقوا. ايوه، حيوا العراقي، حيوا العراقي. زين بسألها، زين ان قلت عمان لك سيارة، عمان ولا العراق؟ لا، عراق. عراق. خلصنا جولتنا، جو بارد بارد بارد. اتمنى ان تكونوا قد استمتعتم. باكر جولة جديدة ومسابقات جديدة. الصحفي والاعلامي والرائع الاستاذ صالح الجسمي. مرحبا. الله يعطيك الصحة والعافية. الله يعافيك. الله يعطيك الصحة. اقول لك. هذا حكمكم هنا. اقول لك حكمنا البارحة، انت اللي ما قدرت تمسك نفسك. ابى اعطيه حلوة، ابى اعطيه. وين حلوة دخيك بغينا؟ لا، ما حالك ده هو بس. الله يعطيك الصحة اقول والعافية. لك اقول لك انت سويت انجاز في الاعصار في التغطية. الحمد لله رب وكان العالمين. لو ما بكورونا ومسكر الحدود واللي كان جينا والله. الله يسعدك. كل من وراك انت عرفنا ما عليك زود، ما عليك زود، وانتم سباقين. ابى اسالك. اي قول لي. تتوقع ايش تشوف النهائي؟ والله عاد اشوف انا الحين مستضيفيني العراق، ما اقدر عاد اقول شيء. بس ترى حالهم. لا ان شاء الله التوفيق. يا رب يا رب ان شاء الله. امي كيف حالك؟ على خير من الله. الله يحفظك. الله يزيدكم من فضله. شكرا على كل اللي قدمتوه لنا. ايه بالعافية، هذا من فضل الله. الله يسعدكم. عليكم وعلينا. الحمد لله رب العالمين. ما فرق لا انتم ولا احنا، كنا فضل الله هو هذا فضل علينا. الله يحفظكم، ما قصرتوا، اهل كرم واهل طيب. خير ان شاء الله. الله تعرفينهم هالعمان؟ ايه اهلا وسهلا، شرفتونا. الله يسعدك. اهل وعشاير احنا وياكم. الله يحفظك يمه. من عام وعام وعامات. الله يحفظك. يوم البارحة. بخاطركم شيء؟ لا. الله يسعدك. خاطرنا نشوفكم وبس. الله يحفظكم يا.